أخوي فهيد مساك الله بالخير. هذا يوم دخلت في أحد الإخوان فاحت ريحته بيت مسروق، يقول بس وصلها لفهيد، يقول يوم دخلت قال قول حق فهيد أحبك لا تفسير عندي لصبوتي يفسر ماذا والهوى لا يفسر. فهذه من باب الأمانة يعني ننقلها لك. تفضل جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين. أما بعد، بادئ ذي بدء فإني أتوجه بالشكر الجزيل للأخ الكريم الدكتور خالد شخير على هذه الدعوة، وأسأل الله جل وعلا أن يوفقه في الانتخابات القادمة، فهو من خيرة شباب الكويت الذين تحركوا في الحراك الشبابي. هو يقول أحبك لا تفسير عندي لصبوتي يفسر ماذا والهوى لا يفسر. واجب علينا أن نرد الشعر بالشعر والبيت بالبيت، وأنا أقول أحبك لا أعلم لماذا، لأنني أحبك هذا الحب رأيي ومذهبي. الحقيقة أنا لا أريد أن تشعروني وكأن فعلنا ما فعله نيلسون مانديلا وبتنا في السجون عشرات السنين، ولم نقدم أي تضحية تستحق أن يتم تداول هذه الأسماء بهذا الشكل وهذا الزخم. صحيح أن الحراك نوعي كان في الكويت ومختلف عما عرفته الكويت، لكن في قياس التضحيات مع الأمم أنا لا أعتبر أن ما فعله الشباب وما فعلته وما فعل غيري بهذا الحجم. الكويت أعتقد لو تطلب حياة كل واحد من هؤلاء الجالسين لن يتأخر، وهنا تكون التضحية بمقدار هذا الشعور. هم بحراكهم عبروا عن نوع من الحب، وهذا التعبير يستحقون عليه الشكر والإشادة. القوى الشبابية لم تتأخر في لحظة من اللحظات ولا في وقت من الأوقات، واستطاعت أن تقود العمل السياسي في تلك الفترة ولا زالت إن شاء الله، ونتمنى لهم الاستمرار والمزيد، فهم عليهم يدور قطب الرحى. أيضا ما أريد أن أقوله لماذا كان هذا الحراك بهذا الشكل، هذا هو السؤال المهم. يعني هل فارس بلهان أو فواز أو عبد الله الشلاحي كان يتمنى أن يدخل سجن وأن يبيت أو النومس؟ لا طبعا. لو سألت كل واحد منهم يقول لا ما أتمنى. لكن لأن المسألة في الماضي من الأيام كانت هي حرب بين فريقين أو خلاف بين منهجيتين، خلاف بين منهجية تريد من الكويت أن تعيش في خضم المشيخة ودولة الأسياد والعبيد، وبين فئة أو منهجية أخرى تريد سيادة الأمة وكرامتها. فهذا الصراع أنتج لي ذاك المشهد، مشهد هؤلاء الأبطال اللي يقفون عن يميني أو يجلسون عن يميني وشمالي اليوم، ومشهد ذاك الفريق اللي ارتمى في يد ناصر المحمد وأراد أن يستلب إرادة الأمة بتزوير حق الأمة في تقرير المصير نوابها. حتى أن بعض النواب اللي ارتموا في أحضان ناصر المحمد قبل أيام في ندوة يقول أنا بشواربكم يا النشامة. أنا أقول اللي حشم شوارب النشامة يستاهل أن يكون بشواربهم، أما غير هذا فلا. إحنا اليوم أمام مفترق طرق، ومفترق الطرق في 2-2. إحنا كأمة قرآنية واضح الطريق لنا. الله سبحانه وتعالى أنزل في القرآن يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. ويوسف عليه السلام في القرآن أيضا قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. القوة والأمانة والحفظ والعلم هذه معايير كل مسلم في الاختيار. أنا ترى ولد عمي هو الطيب اللي كان معي، ولا الردي ولو كان قريب ما هو ولد عمي. أنا ابن طائفتي هو اللي وقف معاي وناصرني في قضاياي، ولا اللي تخلى عني ما هو ابن طائفتي. لذلك يجب أن يكون هذا المعيار. وأنا في مقر أذكر في حراكنا السابق إلا وجدت خالد في مقدمة الصفوف ويستحق منا الإشادة. الدكتور خالد، واسمحوا لي في هذا التعريج، أنا لست سلبيا في الطرح، أنا إيجابي.
لو كنت في الدائرة الخامسة لكان على رأس قائمة من أختارهم، لأن يعني خالد شخير في جلسات العدل كان موجود، في ساحة الإرادة كان موجود، وهذا التاريخ كان ترى علامة فارقة يعني بين فريقين. قلنا أن إما فريق يريد مشيخة وعبيد وأسياد، وإما فريق يريد كرامة أمة وهيبتها وسيادتها. الفريق اللي كان يريد المشيخة كان يظهر في وسائل الإعلام الفاسد، وكان هذا مكانه، بل اختاروا أن يتجمعوا في ساحة الإرادة، مثل ما اختار فريق اللي يريد خيار الأمة أن يجتمع في ساحة الإرادة وفي غيرها. يوم تمايزت الصفوف كان خالد في مقدمة الصفوف التي تريد سيادة الأمة. يوم بحثنا عن الرجال كان خالد في خضم هذا المضمار مع الرجال ومع خيرة الرجال. إذن أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة. إخواني الشباب قدموا الكثير وهم يستحقون الإشادة، أما أنا فلا، ما أستحق أي نوع من هذه الإشادة، ولا أستحق أي نوع من أن ينظر إلى أن ما قدمه هؤلاء الأبطال أنا مشارك فيه بنوع أو بآخر. هم اللي قدموا التضحيات، هم اللي قدموا ما قدموا، هم اللي يستحقون الشكر. أما يعني شخصي المتواضع لا والله ما فعلنا هذا، لكن لحسن ظنهم جعلونا معهم وجعلونا نأتي اليوم. لكن يا النشامة إذا كان الخيار لكم أتمنى عليكم أن تختاروا القوي الأمين. اليوم ما هو يوم وزراء ولا هو يوم نواب سابقين، اليوم يوم قرار أمة. ترى يفصلكم عن القرار 5 أيام، يفصلنا عن أن نكون أمة حية بخياراتها، وعن نكون أمة للأسف رديئة وهالكة بخياراتها. 5 أيام. إذا ما كنت حددت إلى الآن حدد، إذا ما اخترت إلى الآن اختار. أنا ما أعتقد أن واحد جاء خالد شخير ما هو مختار، لذلك أنا أوصيكم بالخيرين خيرا، أوصيكم بخالد شخير أن يكون على رأس الخيارات. وصلى الله عليه وسلم. سؤال على عجل، الحركة السلفية وين الحركة السلفية سنة 97 و2000؟ الآن ما لها أي أثر، مجموعة شباب شكلوا مكتب سياسي، لكن اختفاء القواعد بشكل تام. لا، هذا الإجابة سهلة وميسرة. الحركة السلفية تيار سياسي أنشئ أساسا، لما يقول 97 هو أنشئ في 96، كان أول ممثل له وليد الطبطبائي في مجلس أمة 2096. بعد ذلك كان الحركة نشاط أكبر، وأيضا استطاعت أن تستمر بوليد الطبطبائي إلى 99. 2003 الحركة السلفية وصلت ب3 نواب، الدكتور عواد برد، عبد الله عكاش، وليد الطبطبائي. إلا أن الخلاف اللي حصل حول حقوق المرأة السياسية، والكويت كلها تعلم، أدى إلى أن الحركة تقوم بفصل أحد نوابها، لأنه خالف القاعدة المنتشرة لديها وخالف اللائحة والنظام الأساسي. الحركة تيار من ضمن هذه التيارات السياسية في الكويت. كل التيارات السياسية بلا استثناء تتمدد وتنكمش. مشكلة الكويتيين تحديدا دون غيرهم أنهم يقيسون العمل السياسي كله في مجلس الأمة، ويتناسون بقية أشكال العمل وأنماطه، وكأن إذا مجلس الأمة تحرك نتحرك. في 2006 استمر وليد الطبطبائي، و2008 و2009 الحركة عندها مرونة في أنك تخرج كمستقل عنها في الانتخابات تخوضها أو تمثلها باسمها من أول ما تأسست إلى اليوم. فمن الطبيعي أنك تجدني غدا مثلا مرشح لكن لا أحمل يافطة أو اسم للحركة السلفية، وهذا ما حدا ببعض التيارات، لأن مثل السؤال اللي قبل شوي يدل على النفسية المتحفظة، سؤال الأحزاب وكذا تجاه الأحزاب. تجاه الأحزاب في نفسية متحفظة، فلو كانت الحركة أو غيرها من التيارات سيضع اسمه بالتالي سيحفز خصومه لأنهم يتكلمون. وهذا حصل مع الحركة الدستورية في 2006 لما نزلت في الاسم، في 2008 ما استطاعت أنها تنزل بذات الاسم، فشالت اسم الحركة الدستورية وحدث من كل اليافطات لأنها أدركت أن العملية ما تقتضي بها. الشعب الكويتي القوى السياسية تتمدد بعدد مقاعدها وتنحسر، وقد
لا يمثلها أحد لكن تبقى على أرض الواقع. أسأل الله أن يوفقنا. إذا في سؤال ثاني أسأل الله أن يوفقنا وإياكم. وأنا آسف حقيقة على الإطالة، وآسف أيضا أني تأخرت لأني مرتبط ب3 ندوات وهذه الرابعة، لكن لمكانة خالد شخير ولمكانة الداعين ولشرف أن أجلس بجانب هؤلاء الشباب آثرت على المجيء حتى وإن كنت متأخر. مثل ما قلت تأخرت وأستبقي الحياة فلم أجد لنفسي حياة مثل أن أتقدم. بدأت بالشكر وأختم بالشكر للجميع. لو كنت أعلم فوق الشكر منزلة أعلى من الشكر عند الله في الثمن، إذا منحتكها مني معطرة شكرا على صنع ما أوليت من منني. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.